reality. I'll give up everything. If I could see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything. Welcome in Korea Story for Movies and Series. نبدأ أحداث المسلسل بيونا متأخرة على الدرس وتسقط على السلم والحسن حظها زميلها نادي يونغ وصل متأخر لنفس الوقت، فالمدرس عفى عنهم لأنه يعرف نادي يونغ متفوق بدراسته وملتزم. يونا فقيرة وظروفها صعبة ونشوفها في فترة الغد تأخذ وجبتها بحافظة الأكل، ولسوء حظها زميلتها هانا مرت بجنبها سقط الأكل على الأرض، وهانا رجعت للدرس تسأل نادي يونغ عن زميلتهم يونا، قالت له تصرفاتها غريبة. سوهي قالت رغم ذلك سمعت انها من المتفوقين كل سنة. يونا رجعت للدرس ونادي يونغ سألها وين الدرسين. سمعت انت من المميزين، عندي معلم الدرسين الرياضيات، اكيد مهارة معلمك افضل من معلمي، ومسكينة ماخذ العين والحسد على الخالي بلاش. وبعد المدرسة نشوفها بعمل جزئي بماركت، ولانها جوعانة رادت تاكل بقايا السندويش، ولما شافت صاحب الماركت رمتها بالنفايات وهو يقول رجاء اعز لي النفايات حسب النوع، هذه البقايا لكل وهذه للورق وغيرها يعني. ولما انتهت مستعدة تستلم اجرتها البالغة 48,000 وون، لكن صاحب الماركت سلمها 50,000 وطلب منها تجي العمل كل يوم اذا ما تمانع. يونا وافقت اكيد وفرحت، وبطريقها راجعة البيت طارت الفلوس وظلت تلاحقها والفلوس تطير مرة ثانية وثالثة ورابعة. وعلى هذا الوضع لغاية ما وصلت مدينة الملاهي المهجورة، شافت الساحر قال هل تؤمنين بالسحر؟ خافت يونا وهربت مع بعض الصرخات. وصلت البيت وشافت اختها الصغيرة وهذه قلقت على جرح يونا بركبتها. يونا تقول اكيد انت جوعانة تعالي حضرلك اكل، وبالبيت تبحث عن شي لكن للأسف ماكو اي شي ممكن ينطبخ. اختها قالت خلص اني شبعانة لليوم اكلت 3 صحون روز، ولهنا المصايب ما انتهت. صاحبة البيت جت وتريد الايجار المتراكم من اشهر، وقالت شنو قصة والدك كل مرة تقولين حيرسل فلوس، شنو انت تضحكين على عقلي؟ هذا اخر اسبوع اذا ما سلمتيني فلوس اشوف مستاجر غيركم. وثاني يوم بالمدرسة البنات يضحكن على جورابها الممزق، وبالاستراحة يونا شافت قرب اقدامها 50,000 واخذتها. وبعد وقت قليل جت هانا تسأل نادي يونغ عن 50,000 سقطت منها بهذا المكان. والغريب انه يونا بقت ساكتة وما قالت اني شفتهم، وتوضح بعدها كان فخ من هانا وصوروها بوقت اخذتها من الارض. وبالليل كانت تدرس، شافت هذه اللعبة هدية من والدها، تتذكر لما طلبت منه يشتري لهم مثل هذا البيت الموجود داخل اللعبة، وفجأة خيالها يصور لها احلى بيت واحلى جو، وكان والدها متواجد. وهنا قررت ترجع لمدينة الملاهي تبحث عن 50,000، وشافت الساحر قال جيتي لين وجهت لك دعوة يوم امس، قالت لا اريد فلوسي، اصلا دعوتك رميتها بسلة النفايات. قال عجيب هذه بين ايدك، يشوف 50,000 وبحركة سحرية حولها ورقة بيضاء. سألها حلوة هذه الحركة؟ قالت سخيفة. قال صح شنو الممتع بإخفاء الفلوس؟ وبحركة 50,000 صارت ورقتين، وقال اخذي فلوسك. اخذت واحدة بس وقالت له هذه ملكي ما اريد غير شي، يربط حذائها وقال ما اريدك تسقطين مثل يوم امس. وقريب خروجها شافت فقاعات حلوة وانعجبت بيهم، تسوقت احتياجات البيت. وبالمدرسة هانا تدفعها بالقصد ونادي يونغ شافهم. وبالدرس نادي يونغ طلب منها الساعدة بحل معادلة الرياضيات هذه. يونا قالت الرياضيات ممتعة لأن إذا تتقن الطريقة بالنهاية توصل للحل، عكس حياتنا بالضبط، تعمل كل شي بتعب وبالأخير ما توصل لأي حل. وبالليل بعد انتهاء عملها طلبت من صاحب الماركت تسلم راتب اسبوع مقدما بسبب ضغوط الحياة. وبعد تفكير الرجل ما رجعها زعلانة، سلمها 300,000 وون وقالت له شكرا سيدي اوعدك حضاعف مجهودي بالعمل. لكن الرجل كان ناقص وصار يتلمس جسمها بحجة انها ضعيفة ولازم تهتم بصحتها اكثر. ومثل عادتها كل ما تكون بموقف صعب تكلموها بعقلها. وبهذا الوقت يوصل الساحر وقال جملته الشهيرة هل تؤمن بالسحر؟ وعن طريق عبايته اختفى الرجل. تدا! ثاني يوم يونا راحت للماركت شافته مغلق وتركت ظرف الفلوس اللي استلمتها من الرجل. وبعدها ترجع لمدينة الملاهي والتقت بالساحر، سألته ليش ساعدتني وشلون عرفت تحتاج مساعدة.
قال بالصدفة سمعت عقلك يطلب المساعدة وتسأله عن رئيسها بالعمل. قالت قصدين السيد السافل؟ صراحة حبيت أخوف ولكن اختفى. قالت وين اختفى؟ قال له أعرف وين، ما كان اختفى. ويكمل كلامه عن السحر. اكو نوعين بالعالم، السحر تشوفيه حقيقي لكنه مزيف، والسحر تشوفيه مزيف لكنه حقيقي. اما اني سحري فتشوفيه حقيقي وهو حقيقي. تنصح انه يشوف عمل ويعيش حياته بعيد عن هذا المكان المهجور. قال للأسف اني ساحر، ويكرر جملته هل تؤمنين بالسحر؟ تصرخ وتقول له لا ما اعترف ولا اؤمن بالسحر، وتركته. لكن قبل خروجها تشوف فراشة حلوة نقلتها لأجمل أجواء. بعد يوم بالمدرسة ناديونغ يرمي كتاب بسلة النفايات، ويونا أخذته بدون ما يشوف أحد، لكن هو شافها وراحت بعد المدرسة تريد تشوف شنو صار ويا صاحب الماركت. وهناك التقت بالعامل زميلها وقال السيد من أيام مختفي وما نعرف عنه أي خبر. وراحت مباشرة لمدينة الملاهي وتقول وين انت؟ وين اخفيت السيد؟ والغريب انها تسمع صدى صوتها لكن بنبرة صوت لطيفة كأنها من طفل. ولما تمشي شافت ببغاء وقالت انت كنت تقلد كلامي؟ قال وانت شنو حتى قلدك يا قبيحة؟ تبتسم وقالت عادي مقبولة منك. قال بعدك قبيحة ما غيرت رأيي. تسأل عن السيد وصار يردد جملة السيد وغد السيد وغد اختفى السيد الوغد وهكذا. تركته وخرجت. وصدفة لما خرجت كانوا هانا وسوهو يصورون المكان وشافوها خارجة واستغربوا ليش يونا هنا. وبالليل الساحر يوصل بيتها واختها الصغيرة قالت لسيدي ليش ملابسك غريبة؟ اذا شافوك الناس يقولون عنك ساحر. قال لأناني ساحر. وبقطعة القماش يعمل شكل دجاجة. الطفلة قالت عمل عادي، لكن الدجاجة بيضت والطفلة فرحت. وبهذا الوقت رجل يوصل ويطلب من يونا عنوان والدها لأنه يطلبه فلوس، وهي قالت أنا أتمنى أعرف مكانه فيدفعها لأن فكرها تكذب عليه. الساحر يسمع كلمات من عقل يونا. قالت سيد إذا أنت فعلا ساحر سدد ديون والدي وخلصنا من هذا الجحيم. فيحول أوراق الكوتشينة لفلوس ويفرح الرجل لجماعته. وبعد شوية يكتشفون أن الفلوس مزورة. يضربون الساحر ضرب على أصوله. وبعد ما تركوهم الساحر قال يونا اسمك معناه حتى إذا كبرتي بالعمر تبقين بوجه طفلة. قالت أصلا المصايب كبرتني وأنا طفلة. قالت تحبين أعلمك السحر؟ قالت ما أريد أتعلم ولا أريد أزور الملاهي مرة ثانية. ورجاء غادر ولا تفكر تزورني بعد. وثاني يوم بالدرس المعلم يقول منكم شاف هايون لأنها مختفية وأمها مشغول بالها عليها، لكن ولا طالب يعرف مكانها وشايفها. وبعد المدرسة سوهي وهانا يرجعون للملاهي، لكن هذه المرة دخلوا القاعات الداخلية. ولأن هانا أذت الببغاء ظهر الساحر. هانا تقول السحر ما موجود بحياتنا وكل شي خدع. قالها يعجبك تشوفين سحري؟ ولأنها متفقة ويا سوهي تصور كل شي فقالت هي أكيد يلا شوفنا سحرك. ويشوفهم عرض الظلال، وهذا العرض هو تأثر الشيء الحقيقي من خلال الظل. يعني من خلال الظل أشعل الشمعة الحقيقية، ومن خلال الظل فرقع البالونة، ومن خلال الظل راد يأذي هانا بموافقتها طبعا. لكنها سألته عن اختفاء هايون إذا له علاقة واختفى بالسكوت. وبعدها سألته شنو علاقتك بيونا؟ هنا صار برق قوي وقال مرة ثانية نكمل العرض. نروح البيت ناديونغ كان يدرس ووالده طلب منه انه يستمر بالتفوق الاول على فصله، ووعده بتحقيق اي شيء طلبه اذا استمر بالمركز الاول. وبالمدرسه هانا تكلم سوهي وقالت لها واحد من هذه الاسباب يبرر تواجد يونا عند الساحر، الحاجه للفلوس او الحب. وسمعهم ناديونغ وقال لا تتكلمين عن شخص بدون ما تتأكدين. وبالليل يونا عند الساحر قال هاني معجب بيك. كان ناديونغ يسمعهم. الساحر يقول انا اريد اساعدك. قالت بفلوسك المزورة تساعدني؟ قال رسائلش لسه ما قرأتهم. قالت عن اي رسائل تتكلم؟ وياخذ تليفونها منها، ولأنها تصارعة حتى تاخذ تليفونها المزهرية سقطت وصارت الرسائل تظهر بمياه الورود. كان قصده بالرسائل لما تنادي امها بعقلها وبعدين تبعثها من خلال التليفون. ولما تفتح الرسائل بتليفونها تشوف علامة القراءة بدأت تظهر واحدة بعد الأخرى. وقالت انت شنو؟ قال بيع بيتزا بشارع الهرم. اني ساحر. تبكي وتصرخ امي ماتت.
وتتذكر أمها تركتها لما كانت طفلة وحتى بدون وداع، وتقول لنفسها ألم الاعتقاد بموتها أفضل من ذكرى فراقها. هانا تشوف فيديو وجود يونا عند الساحر النادا يونغ، هو يتعصب وقال تعرفين التشهير بالناس يحكموك بسبب سنتين. وبعدها يلتقي بيونا وقال شنو رأيك تتجاهلين بعض الأسئلة باختبار الرياضيات حتى أنا أكون الأول وأنطيك فلوس بالمقابل. تنصدم يونا من هذا الطلب وقالت مستحيل أبيع كبريائي. وبالليل أختها تقول يوم غد أكون رحلة مدرسية وأنا أصلا ما أحب أجواء الرحلات فعندي عطلة لغاية ما يرجعون. يونا تزعل وقالت لا لازم تروحين أنا عندي فلوس وراح أدفع رحلتك. أختها الصغيرة تفرح وقالت جد عندك فلوس وحد دفعي لي جور الرحلة؟ يونا قالت هي طبعا لا شيلين يهم. وبالمدرسة اتفقت ويا نادي يونغ قال اسلمك هسه 200 ألف وون وبعد النتائج 300. اتفقوا اثناء تسليمها الفلوس هانا فكرتهم كانوا ماسكين يد بعض ولأنها زعلت من نفسها بسبب هذا العمل لكنها مجبورة. راحت بالقرب من مدينة الملاهي وتتذكر طفولتها بهذا المكان. يجي الساحر وقال شنو رأيك نرجع الذكريات الحلوة وهذه المرة بعيد عن السحر، أنا ميكانيكي صلحت الألعاب بالسر تجربين. وبعد التجربة عيشها أجواء سحرية من عالم الخيال وترك البسمة على وجهها. وثاني يوم المعلم يعلن النتائج وكان نادي يونغ الأول. سلم باقي الفلوس ليونا وقال إذا توافقين تساعديني بحل المعادلات دائما راح أدفعلش الفلوس. وافقت يونا واستمروا فترة على هذا الحال. وبيوم عند الساحر يريد يعلمها أساسيات السحر عمل أمور بسيطة وقال هذه كلها خدع، السحر الحقيقي بابتسامتك. ولما خرجت كان نادي يونغ موجود والتقى بالساحر وكان يتكلم وياه بطريقة مكروهة وعمل أمامه بعض العروض. ولما رجع لبيته شاف نفس الدعوة اللي وصلت ليونا. وبالسيارة والده فرحان لأن ابنه الأول نادي يونغ طلب منه 2,000,000 وون. والده قال تأمر أمر اليوم ينزلون بحسابك. وبعدها التقى بيونا وسألها عن الساحر اسمه عمره ملفه سليم عند الدولة لو بإجرام وكل هذه المعلومات تجهلها يونا. وراحت للساحر بعدها وسألته عن اسمه ليول، اسمه ليول وقالها اريد اشوفك سر. شوفي هذا الصندوق بامكانه ارسال واستقبال الرسائل من اي شخص فاقدته. كذبته وقالت اكيد خدعه هذه، قال انت حره وتركها. لكن الفضول رجعها للصندوق وتركت تليفونها الثواني واخذته. وبخروجها شافت سيدة حامل داخله للساحر وهذه كانت محضرة بعض الاكلات للساحر يعني. وبعد يوم يونا تتعلم بعض حركات السحر دخل عليهم نادي يونغ وصار الساحر يقدم لهم بعض العروض واثنينهم استمتعوا بوقتهم. ونروح للشرطة يحققون بقضية اختفاء هايون ومن خلال أخير مكالمة من تليفونها شافوا الساحر كان متواجد بالمكان. ونشوف ليول أكو جرح قديم بظهره. أما المعلم يقابل يونا وقال بلغتني نادي يونغ إنه سحب مبالغ ضخمة من حسابه وأنا شفت بمنتدى المدرسة هذه الصورة، فأعتقد نادي يونغ يتعرض للابتزاز منك، ممكن تشرحي لي؟